هبوط اضطراري لطائرة عسكرية نوع إرناف، طائرة عسكرية ليبية بمنطقة بني غزيل التابعة لمدنين الشمالية. إذن كما تشاهدون أمامنا طائرة عسكرية ليبية هبوط اضطراري بمنطقة بني غزيل قرب مدينة مدنين. طائرة عسكرية ليبية يقودها عسكري ليبي عقيد في الجيش الليبي حسب المعلومات التي وردتنا حتى الآن. تشاهدون الطائرة أمامنا مباشرة. تجمع عدد من الأهالي نظرا لأن المكان قرب المنطقة السكنية. إن شاء الله ما يمنعوش التصوير برك. عاد المواطن هنا يصور تحديدا منطقة جرف الأحمر بني غزيل المدنين الشمالية. طيارة حربية قال طيارة حربية أعيد هبوط اضطراري لطائرة عسكرية ليبية، طائرة حربية يقودها عقيد في الجيش الليبي ومرافق. الطائرة حطت بمنطقة جرف الأحمر بني غزيل مدنين الشمالية قرب وسط المدينة. السكان هنا تجمعوا قرب مكان هبوط الطائرة. سنوافيكم لاحقا بأسباب الهبوط الاضطراري، يعني طبيعة العطل الذي حصل، وأيضا دخول هذه الطائرة إلى الأجواء التونسية. الجيش التونسي، طائرة تابعة للجيش التونسي تحلق في المكان. دائما نذكر بالمعطيات. هبوط اضطراري لطائرة عسكرية ليبية، طائرة حربية إرناف حسب المعطيات التي وردتني، يقودها عقيد في الجيش الليبي ومرافق له. سنوافيكم لاحقا بأسباب هذا الهبوط الاضطراري، وأيضا دخول هذه الطائرة العسكرية للأجواء التونسية. يعني سبب هذا الدخول، وهل هو دخول أصلا، يعني هل يعد اختراق الأجواء التونسية أم لا؟
سنحاول بعد قليل أخذ حتى شهادات من المواطنين عن التوقيت بالضبط الذي نزلت فيه الطائرة، تقريبا قبل نصف ساعة من الآن أو ما يزيد. وأيضا سنحاول أخذ جهة رسمية من الجيش التونسي عن دخول هذه الطائرة إلى الأجواء التونسية، خاصة وأنها طائرة حربية وليست يعني طائرة عادية نوع هليكوبتر. تصوري بالتليفون؟ ايه ما انت ما اديتيهولي، خذي تصوروا فيديو عمال. باهي اعطيني نبارطاج انترنت. تو ما عادش نقدر نقص عاد، ما عادش نقدر نقص، بالي فيها انترنت حتى هاك، اما فيش كم ديزانستاليا منها كل شيء راجع. الناس تتجمع في المكان كما تشاهدون. تم تطويق المكان الذي حطت فيها الطائرة بالشريط الأصفر. يلزمنا نلقوا شكون يعطينا معطيات على العقيد، وين توش علاش وقت الرئاسي دخولها اختراق ولا مش اختراق. حطي ما تحكيش بيسي، حطي في الاخر، حطي ما كان تلقي باش تحنيها، حطي في السيم دير بيسي نفس السيم، حطي انت في السيم دير. سكري قال لي قانوني طائرة حربية راهي. طائرة عسكرية تونسية تحط بالمكان. اقري كومنتات علاش هكا امورها واضحه، راه نحيت ليزابليكاسيون قلت نجم نصور كود واحد. شوف عملت هكا 1 4 2 5 3 6 ديما هكاك، فصحت ليزابليكاسيون كل يصور لك بالمرتاح. تو كثري تصور امان، خذي حتى دي فيديو. فسخي زيدي كملي فسخي لي زابليكاسيون الاخرين. أعيد وأذكر نزول هبوط اضطراري لطائرة عسكرية. وللإشارة فإن العقيد الليبي والمرافق له تم إيقافهما من طرف الحرس الوطني حسب ما وردنا الآن، وسنتابع تفاصيل الحادثة لاحقا. فقط الآن بث مباشر من مكان الهبوط الاضطراري للطائرة، سنوافيكم لاحقا بتفاصيل الحادثة كاملة، عن إن كان هذا الهبوط يعني سبب هذا الهبوط الاضطراري، أيضا إن كان دخول هذه الطائرة الأجواء التونسية يعد اختراق للأجواء أم لا.
علما وأن المعطيات الأولية التي لدينا تفيد بأنه لا يعد اختراق للأجواء التونسية. سنأخذ تفاصيل حول هذه المعلومة أيضا لاحقا. الآن ما نستطيع تأكيده فقط هو هبوط اضطراري لطائرة عسكرية ليبية حربية يقودها عقيد من الجيش الليبي ومرافق له. الآن هم يعني أخذتهما وحدات من الحرس الوطني. يقومون بالتقاط صور مفصلة للطائرة لمحرك الطائرة على ما يبدو كما تشاهدون. سأحاول تقريب الصورة. تشاهدون شو كي يضربشوا في الموتور. يا أخي تعدي ديريكت سعادة. يتم فحص الطائرة بدقة من طرف الجيش التونسي. رشدي التليفون سعد لحظة ما شبيك؟ انا الكبيره بس لا يا بنتي مش هكاكا الحلال شبيكي. لا حليناها مش هكاكا انزلي مش جبدي جبدان. لا ما تجبدش تخرجيها يا بنتي انزلي تخرج شويه قلت لها بان قال انت بفمك اي انزلي داخل كما البطون. هي لبس عليها لا انا سربراز باهي اوكي هاني شو نحل انترنت خاطر ما اصل انترنت. رشدي لحظة ما التليفون شدي باش يجيبوه جاي شكون يدير حجزت رجع تصوير عادية كي تحلي انزلي نازلة ما عادش بدي جبدان.
وأذكر هبوط اضطراري لطائرة عسكرية ليبية، طائرة حربية حسب ما وصفوها لنا هنا. الطائرة كان يقودها عقيد في الجيش الليبي ومرافق له، تم اصطحابهما من طرف وحدات الحرس الوطني. الآن تتم معاينة الطائرة بدقة من طرف الجيش التونسي كما تشاهدون. مسركلين عليها، ما نجمش معنا نصور حاجات مختلفه. ما يخلوناش ما نجمش ندور بالمرتاح. حصيلوا باهي ملغمها زعما يا اخي هكا اللي منوطه تقول صاروخ باش عسكريه. تشاهدون في الأسفل يوجد على ما يبدو قذيفة في الطائرة باعتبارها طائرة حربية. سأقرب الصورة إلى تشاهدون في الأسفل هي طائرة حربية يتم معاينتها من طرف الجيش التونسي، يفحصونها بدقة كبيرة على ما يبدو مخافة أن تكون مفخخة أو شيء من هذا القبيل. تشاهدون القذيفة أسفل الطائرة. أعيد وأذكر كل ما أسوقه من معطيات هي معطيات أولية فقط، مجرد تخمينات إلى حين أخذ المعلومة من مصدرها الرسمي عن سبب هذا الهبوط الاضطراري، وأيضا إن كان دخولها إلى الأجواء التونسية يعد اختراق أم لا. نحن الآن فقط نسوق ما نشاهده من عمليات الفحص للطائرة وغيرها من المعطيات الأولية فقط.
إذا أعيد وأكرر: هبوط اضطراري لطائرة عسكرية حربية ليبية. هبوط اضطراري سنبحث في تفاصيله لاحقا، فقط الآن نقل مباشر من مكان الحادث وسنوافيكم بالمعطيات الرسمية من مصادرها.